يدخل رجل غابة كثيفة، ينظر ذات اليمين ينظر ذات الشمال فلا يجد أحد، فيقول في نفسه لو عملت هنا معصية من الذي سيراني؟ لو عملت هنا معصية من الذي سيراني؟ فيسمع قارئا يقرأ يلج أشجار الغابة كلها بقول الله تعالى: ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. أين رقابة الله عز وجل؟ من عين تنظر إلى الحرام، تتبادل مقاطع جوالات الحرام وتنظر فيها وتوزعها. أين رقابة الله؟ أين رقابة الله من لسان يفري في أعراض الأحياء والأموات؟ أين رقابة الله من أذن تسمع الحرام؟ أين رقابة الله من بطن يأكل الحرام؟ أين رقابة الله من فرج يلغ في الحرام؟ يوسف عليه السلام أليس شابا؟ أليس عزبا؟ أليس الذي دعته امرأة العزيز؟ ما الذي صرفه عن الفاحشة وهي متهيئة له؟ لما تذكر العظيم، لما راقب العظيم، لما راقب العظيم، لما راقب العظيم. راودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. وأخيرا من راقب الله عز وجل، من إذا أراد أن يعمل المعصية تذكر رقابة الله، تذكر أن عين الله تنظر إليه فخشاه وخافه وهابه، وتذكر أن الله في الحديث القدسي يقول: عندما يعمل العبد ذنبا يستحي أن يعمله أمام البشر وهو يجاهر به أمام رب البشر، أن الله يقول: يا عبدي أجعلتني أهون الناظرين إليك؟ يا عبدي أجعلتني أهون الناظرين إليك؟ كم عصيناه وكم أذنبنا وكم أجرمنا في حقه وكم فرطنا، فلو كان عندنا من البشر فلان وفلان لما عملنا، لكننا نسينا رقابة الله. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير. أخي أحسن
راقب ربك الذي لا تراه أنت في الدنيا، ولكن الله سيكافئك بأن تراه في الجنة في يوم عظيم بكى الصالحون الليل والنهار يسألون الله ألا يحرمهم ذلك اليوم. وإذا أردت ما يدعوك إلى الإحسان والمراقبة فتذكر لذة النظر إلى وجه الله. أسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة برحمتك يا أرحم الراحمين.